أما الذين يشغلون أنفسهم بعيب ولاة الأمور وذكر معائبهم في المجالس أو في الأشرطة أو في غير ذلك، هذه خيانة مخالفة للنصيحة، هذه تشهير، هذه غيبة محرمة، هذه تفريق بين الراعي والرعية وفيها مفاسد عظيمة. فهذه الأمور مع ولي الأمر يجب مراعاتها، لأن اجتماع المسلمين تحت قيادة منهم، ولو كانت هذه القيادة ليست كقيادة الخلفاء الراشدين، فيها نقص وفيها، لكن ما داموا مسلمين، ما داموا على الإيمان، فإننا نتحمل ما يقع من الخطأ الذي يمكن تحمله والذي لا يمكن يعالج بالنصيحة السرية التي يحصل بها المقصود ويندفع بها المكروه.